يا جدعان تعالى انا بتخانق. ايه؟ طب يلا بينا. استنوا بس يا جدعان، قبل ما نروح نتخانق عايز اتكلم معاكم بس كلمتين. يا عم ما تقلقش، احنا عاملين حسابنا في كل حاجه، ولو على العدد احنا كتير. يلا. لا برضو مش ده اللي انا عايزكم فيه. امال ايه؟ يا عم انا هقول لكم دلوقتي اصلا لما انت اتخانقتني المره اللي فاتت ايه اللي حصل لك؟ النضاره اتكسر جبت واحده بدلها بكام؟ ب 700 جنيه. متضايق؟ لا يا عم فداك 1000 نضاره. وانت يا اسطى ايه اللي حصل لك لما اتخانقتني المره اللي فاتت؟ السنه اتقطعت جبت مكانها واحده بكام؟ 500 جنيه. متضايق؟ لا يا عم فداك. طب وانت يا اسطى ايه اللي حصل لك؟ بدات العربيه اتكسرت في الخناقه. مسامح؟ لا مش مهم. وانت ايه اللي حصل لك اخر خناقه؟ التيشيرت بتاعتي قطع. كان بكام ده؟ 3000 ايام الرخص. من رخص. انت امك اللي جابت التيشيرت ده؟ اه. مش مهم، المهم انت متضايق؟ يا فداك 1000 تيشيرت. وانت يا عم ايه اللي حصل لك اخر خناقه؟ قمت من على البيتزا اللي كنت باكلها. كانت بكام دي؟ 300 جنيه. ليه يا عم؟ استفت كراست. ايه؟ اطراف محشيه جبنه. المهم انت مسامح؟ مسامح. وانت ايه اللي حصل لك؟ شاشه الموبايل اتكسرت. صلحتها بكام؟ 8000 جنيه. مسامح؟ فداك 1000 شاشه. طب بصوا بقى يا جدعان، بدل ما تروحوا تتخانقوا لي وتخسروا الخسائر دي، ايه رايكم لو تدوني الفلوس دي اجيب بيها ايفون 15 برو ماكس؟ تعالى يا ابني.